زعلان؟ ليش الزعل؟ زعلان؟ انا اعتذر، بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر. الله اكبر يا سلام، ايديها يصير على بس نحري. ارجع لخاطري وصير على نحري عطر، صير على جفني كحل، حليني بين السمر ما بعد في فاد. حل بيجي. بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر، صير على جفني كحل، حليني بين السمر. تعبني ذرف الدمع بس ما طفالي الجمر. بركان في داخلي ويا خوفي لا ينفجر. شو مأخرك ما تجي؟ ما ظل إلك كل عذر. هلال جرحك كمل، ايه كمل واصبح بدر. الله الله. شو مأخرك ما تجي؟ هلال جرحك كمل، ايه كمل واصبح بدر. ما بعد ظل انشهد، ما بعد ظل انشهد. لا احكيها لا تستحي، قول انت طبعك غدر. الما عرف معنى العشق ما بعد احط له قدر. كانت درجتك 1000 بس هسه صارت صارت صفر. صفر. طبعا لازم يصير صفر. تسلمين يا عمر، الله الله يخليك. يسلمك يا قلبي. تسلمين. هسه احنا وين راح نروح؟ احنا راح ننهي البرنامج غير؟ اكيد راح نروح ننام. أي شو طبعاً. نخلي جوا روسنا؟ مخدة. اخاف من المخدة. بساعة الليل احط راسي عليها وتبدي الهموم. ويلي. حسباتي ثقيلة وتهدم الحيل. وبعد يا عين عد الطاوع النوم، بجفوني دمع ما يقبل يسيل. والحسبات تقعد بي وتقوم. ويلي. انا اتطشرت بس ما حد يشيل. يا هو اللي يلمني يحطني بهدوم، انا ببختك يا قلبي وعدك تخيل. همزنت مطر ما ظنت تدوم، حب لغيوم عين متاني السيل، واذا تطلق مطر شد بالغيوم. الله الله يا حلفي. تسلمين. احسنت، انتم كلكم يا شمريه يا رائعة. الله يسلمك، تسلم لي. طبعا أنا سعيدة جدا بوجودك وأتمنى اللقاء يتكرر على شاشة الفيحاء بالتأكيد. الله. وكلمة أخيرة جو. طيب، ناس غناء يقول راح اختار غيرك أنت ما تفيد. أكيد وداعتك مو قصدي تهديد. الله اكبر. راح اختار غيرك أنت ما تفيد، أكيد وداعتك مو قصدي تهديد. مليت من الجروح كل ما جيلك تروح، لما رحت منك جاي شو تريد؟ الله الله الله. أعرف جاي تسأل ليش عني، لازم ناسي شي ما أخذته مني. يا سلام. أعرف جاي تسأل ليش عني، لازم ناسي شي ما أخذته مني. اش تاخذ جاي هسه؟ تريد نعود؟ انسى. الله. بعيدة شلون ما نجم السما بعيد. الله. راح اختار غيرك انت ما تفيد. الله. قدرت اغفر على كل المواضيع، وعارفة المشتري والرايد يبيع. يا سلام. حبك صار عبرة ودرس، علمني خبرة، علمني الحزن ما يلوق للعيد. الله. راح اختار غيرك انت ما تفيد. بيك جت بالتسعينات طبعا. تستاهل اكيد.